كنامن بواحد الحاجة 100%: quand y a un doute، y a plus de doute. فاش كنكون شاكه في شي حاجة ما كنبقاش نردها شك، كنردها يقين. كنثيق في داكشي اللي كنحس به 100%. وانا نحس بشي حاجه، نحس بخاطري يقول لي فلانه ردي البال من هادي ولا عندك هادي، كنرد البال وكنسمع ليه، parce que الغلطات ديالي شحال مرة فاش خاطري كيحس بشي حاجة وكيعلمني بشي حاجة وما كنسمعش ليه وكندم من بعد. مالي اختي انا ما تقتش في الحدس ديالي، نتق انا في العدس ديالك انت، نتق في الحدس ديالي. شو انا فرضا كنت نهضر مع شي واحد، بنت ولا دري ولا اللي كان، وخاطري يقول لي داك الشخص عندك رد البال منه ولا هادي، انا رد من البال وغنبعد منه، واخا شي ما نشوف حتى حاجه، غير خاطري يقول لي بعد منه. اختي باش نحمي راسي ونتفاداو حنا كاع ال danger غادي نبعد منه. انا متاكدة من هذه القضية هذه. شكون اللي بحالي؟ ما يمكنش انا نكذب الاحاسيس ديالي وال corps ديالي اللي هو اكثر حاجة متصلة بيا وكت réagir، وغنمشي انا نتيق لا داك فلان ولد الناس. ولد الناس الا شميت له الريحه، الا ما شميتلوش الريحة ماهوش ولد الناس. وانا كنعرف نكون نخبي كل شيء الا المشاعر ديالي. شي انا فاش ما نكونش حاملاك القراب ديالي شهدوا وغتبان فيا، ونبغي نمثل عليك وغتبان فيا، وما شي ما كنتش حاملاك غير هرب غير هرب غير هرب، غتبان ليا غنشوفك مزيره. فهمتوا؟ بحال شادني قلت لكم الوجع. الا كنت كنشوفك وكان كندير لك الضحكة الصفراء عرفتني انا كاع ما حيت انا الناس اللي عزاز عليا ما كنديرش معاهم الضحكة الصفراء. الناس راه كنضل نتشلبط معاهم بالضحك، اللي vraiment ما عنديش منهم تا ما كردتش منهم البال. الناس اللي كرد منهم البال غتشوفوني شاده الميزان، كنعرف شي غتشوفوني متقله مع شي حد عرفوني راه ما تيقاش فيه وخايفة خايفة لا ما يصدقش، ولا شفتوني طالقات صراحة عرفوني راه vraiment. فهمتوا؟ انا هكا دايرة خويتي.